باسم طلبة كلية الهندسة قسم التبريد والتكييف نرحب بالضيوف الكرام من الأساتذة والسادة والمشايخ والأخوة الحاضرون. شاعر شاب من مدينة الرميثة يحمل ملح الفرات الأوسط، إنه الشاعر المتألق محمد الأعاجيبي فليتفضل. أخوتي أبائي أساتذتي الأعزاء أخواتي أمهاتي جميعاً، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنيئاً لكم وأنتم تجتمعون في هذا الحفل البهيج الكريم، مبارك على الدفعة المتخرجة، وأهنئها لأنها تصبح وأصبحت إن شاء الله مشعلاً ونبراساً لمستقبلنا، مستقبل العراق جميعاً. فحيوهم معي ببركة الصلاة على محمد وآل محمد. وعذراً إن تجاوزت عن الفقرات أو صار تقديم متأخر، لكن عذراً شوي الانشغال، آسف أرجو المعذرة. مساء الخير يا عراق الحضارات، يا صوت المرحبا ورن الفناجين، مساء العافية على تراب رجليك وعلى المشحوف وعلى الهور والطين، يا ابو صوت الترف وخدودك الوان الحواجب فوق عينك تربة حصين، الك نخل السماوة، الك الك. مساء الخير يا عراق الحضارات، يا صوت المرحبا ورن الفناجين، مساء العافية على تراب رجليك وعلى المشحوف وعلى الهار والطين، يا ابو صوت الترف وخدودك الوان الحواجب فوق عينك تربة حصين، الك نخل السماوة، الك نخل السماوة تحول زلوف، اكو مخلوق يملك هيج زلفين، يا خشمك مصب دلة بقعدة شيوخ وباب القذلتك تسوى السلاطين، يا طرقاعة عيونك هلقد كبار نهرين ويرون بالمساكين، اذا تحشي اذا تحشي الملح. عذرا على هذا، عذرا على هذا اخواننا برنامجهم مزدحم، اذا تحشي خادم، إذا تحشي الملح يطافر وياك، حداثة مغمس بطعم الدواوين، على صوتك بلابل تخفى مرات، عراق وصوتك يعقل المجانين، يا ذواق الشعر بس مو بالله، إذا تذوق تخضر بساتين، ودعنا من الترافع، بويا يا عراق قوم وحطنا بحزامك سكاكين، نعجبك بالوكاحة معارك ويا الريح، انتفاضات على كبر الخارطة مخلين، نعجبك بالوكاحة معارك ويا الريح، انتفاضات على كبر الخارطة مخلين، بينا بينا وشال غيرة من ابو راس الحار وربع من شرف زينب بالعراقيين، توضينا عزم من غيرة العباس، بينا وشال غيرة من ابو راس الحار وربع من شرف زينب بالعراقيين، توضينا عزم من غيرة العباس، وصبح موتنا مصليت العفرين، لهسه بثوب ابويا اشتم عطر بارود، هل خضر وردة بحضرة الميتين، الوطن لو صاح حيهم صحناها جيناك صاحنا وفزعنا بثورة العشرين، خوم ان انهضم بخمسطعش شعبان تريقنا فشك بالواحد وتسعين. انا بلغوني انا اقرأ قصيدة للزهراء ومن بعدها حتى لا أطل عليكم، عذر المقطوعة أسف. عند إلى رأس الإرهاب الأول، عندما هجموا على دار الزهراء فقالوا له يا فلان إن فاطمة خلف الباب، فصريخ وإن، فسمعه علي بن أبي طالب ثم أجابه طخ صوتك ولك بالدار أبو حسين، طخ صوتك ولك بالدار أبو حسين، اتيدب من تصيح بباب وبتراب، اسكتك مو وقت هسكتك مو وقت هبيت خطار، احتراما للضيوف اليمي حطاب،
والله لو ان ما خط طارق جبريل شاه السافة قاري يسلس رقابه. وهاي الوئن هاي الوئن هاي الوئن المن لم الحسين الوئن لجابتك مو لم الاطياب. ان انكر الاصوات لصوت ان انكر الاصوات الله اللي يقول نهيقك لا يخرب كشخة البابة. انا ببيت بلاب ولا ينزون ما يهضم البلبل صوت الغرابة. وعلى كل من يتهم الحشد الشعبي بالميليشيات والعصابات الخارجة عن القانون حتى لا أطيل عليكم ردا ومن كل عراقي الشريف انا الحشد المقدس احترم لاجيك انا الحشد المقدس احترم لاجيك انا ضيجة نفس بالقاع تلقاني انا فركة خشم لليابسين خشوم انا معزب الفشك بحبال شرياني انا لوياك مخفوش اغلي بس بالطيف انا جي اثوم علمك انا جي اثوم حلمك روح وقراني يم عيون جدك يم عيون جدك عشت سلايات وعلى طراقات ابوك الحمزه والصاني يم عيون جدك عشت سلايات وعلى طراقات ابوك الحمزه والصاني الما شايفني يرفع قدره اللي يشوف لا يرفع لعين الرات عنواني أظن شايف البيرغ لو صفق على الروس هذا أنا وصفقت بروس عدواني تسولف على الحشد اللي يسولف على الحشد مطلوب للعباس تسولف على الحشد مطلوب للعباس بيش مضيق خلقك فزعة إخواني أقول لك هاك دم تقول لي ها شطوك الأبطاني شنية ويعني شطاني أقول لك هاك دم تقول لي ها شطوك إش عبالك الشغلة وياه لطاني العراق وياي بالساتر ودور مال ترى اللي يتعامل ويحسين مو آني أنا موقف المغاسل تكرجل وياي سلف بالزلم لحسين مجاني أنا موقف المغاسل تكرجل وياي سلف بالزلم لحسين مجاني بختنا بعد السستاني بختنا بعد ونعم بختنا بعد السستاني او نعم بس شوف شوف انتم هم بختكم على السستاني لو ان منطيها واجب يشهد العباس ما يلحق يطير الشيخ الفلاني بختنا بعد السستاني ونعم بس شوف انتم هم بختكم على السستاني لو ان منطيها واجب يشهد العباس ما يلحق يطير الشيخ الفلاني كفائية وصل طفاركم لربيل كفائية وصل طفاركم لربيل مو قلت لك مو قلت لك ثقيل بطون نسواني مرجع للأخلاق أنا مرجع للأخلاق منقعد بديوان ولكن بالحرب مجتهد شراني الشهيد العندي يسوى العرب عرض وطول بالبسطالة فوق عقال جيراني مرجع للأخلاق منقعد بديوان ولكن بالحرب مجتهد شراني الشهيد اللي عندي يسوى العرب عرض وطول بالبسطالة فوق عقال جيراني أنا الصاحة وراي أنا الصاحة وراي إيراني إيراني شاش عليك فدوة روح لترابات الإيراني أنا صاحة وراي إيراني شاش عليك فدوة تروح لترابات الإيراني أقل شي ما صفت جيران الإسرائيل ولا ساوم بخيت الواحد أفغاني رائع ومتألق دائما أيها الحبيب محمد العاجبي مفاجأة العقد الإلكتروني هذا هو عنوان العرض المسرحي الذي تقدمه مجموعة من الطلبة سيناريو وإخراج الأستاذ ناجح الكعب السلام عليكم سلام على ابوي الله يسعدك شلون صحتك؟ شلونك بالدراسة؟ والله ابوي الحمد لله والله
ماشي الحمد لله. الحمد لله. شلون درجاتك؟ والله ابويا يعني الله لا يكذبني 98 الله لا يكذبني يعني بهالدرجه. ما شاء الله ما شاء الله. يعني الانجليزي ايش قد بي؟ انجليزي ما صار 98 لان قال لي ما اقدر اطلع درجه كامله. زين. اي. يعني مثلا الفيزياء ايش قد؟ الفيزياء 85 ولا شفت دومها مريض تدري بيها شو نسيت والله طيب سودة علي. اي والله زين. كلاميات شلون تبين مثل الاحياء؟ والله ابويا الكلاميات هو اعتماد على الكلاميات. انا مساء ما مثل ابوك عافية مثل ابوك. اي والله بس انا مشتري جهاز جديد. اي ابوي شنو؟ هذا يكشف الكذب. انا اي اي راح اجربه بيك. يا هلا اروح اجيب ملك وجهي. شكرا لكم جميعا. اللهم أدم هذه الضحكة، اللهم أدم هذه الأفراح على شعبنا العراقي، إلى التي أرضعتني حب العراق، أمي يا شوق المحب وقت الغروب، أمي يا شوق المحب وقت الغروب، ومن يجينا لي الوجه أم ضوى، أم لحن العاطفة وغنوة حنان، ومن تطش أنفاسها تخضر هوى، أم دمعة عيد بعيون اليتيم، ومن يمسنا الضيم تشف أم دوى، أم لو ناحت يذل حتى الدمع، أم ما تبكي دمع تبكي شمع، أم لو سمعت يتيمي يصيح آخ تصير حسرة وينكسر عدها ضلع. مني إلى المبدع المتألق الذي تفتخر به مدينة الرميثة الرائع عدنان البركي فليتفضل. الخامنائي الغاثة اكتاج على راس سيد سيد سيادكم يا ابن القرد. أنا صار اسمي بهشته محزيور.
الخامناء الغاثك تاج على راس سيد سيد اسيادكم يا ابن القرد. انا صار اسمي بهشتي مهزيهور، والايراني الايراني الايراني ناصر شعيوط عبد. احنا من عهد الرضا، احنا من عهد الرضا، احنا من عهد الرضا كنا اصدقاء، كانوا يلطمونا ودعبن يرد. اناشغ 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 والربع قاموا يحسون بدمع وغير الاعشقهم. هو حسون ما يسمع اصلا، اريد يسمع من عندكم. خوش يلا هسه وياي. اناشغ والربع قاموا يحسون بدمع وغير الاعشقهم، وعلي ما يسمع هالشي. اناشغ والربع قاموا يحسون بدمع وغير الاعشقهم. يمتى يمتى بويش وكيت، يمتى يمتى الشيل هنونك يا حسون لو ان عاشق هو الجحاس بيها. شكرا للرائع عدنان البركي. يا تمر يا تمر بعثوقي ما لازم تطيح، وانت مدروز على طول درازه، انت ليش بشوفتك صاير شحيح، وانت مثل الماي دوم احتازه. مدرسة تعلمنا منها الكلمة نفتخر به دائما. الشاعر أسريح الزريجاوي فليتفضل. عمداء جامعات الفرات الأوسط المحترمين، شيوخنا الأفاضل، طلاب العلم والمعرفة، أمهاتنا، أخواتنا، أبناؤنا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فأنا اسمحوا لي لأنه حديثي مو وياكم، يعني حديثي ويا أبوي ويا التربة ويا السيادة ويا العلم ويا القانون ويا النظام الصحيح ويا العراق ويا الذي أعطى ولم يأخذ. اللي ما عنده حس وطني خلي يطلع من هذا البيت. القصيدة طلبت من قبل الجمهور الطلابي وأنا عندي جديد، لكن حبذت لأنه أرد أرضي طلبات المجتمع. قال لي العراق أنت ولدي وترعت على ترابي ونشأت وأعطيت وأخذت وإلى آخر. قال لي يا أعداء من هم أعداءك يا أبانا؟ أمريكا الماسونية الصهيونية القاديانية النصرانية الوهابية إلى آخر القائمة. قلت له خذ حدك شوية لأنه أنا جام عند الصبر بعد ما أقدر. ذولا مو أعدائك، ذولا مشخصين صحيح ما اختلفنا أنا وياك، لكن هل تسمع لي أن أقول لك أعدائك يا هوم؟ قال نعم. قلت له أريد تنزرع إذان من ظافرك لهامتك وتستقبل وترسل وراي. قال اسمع منك، لا تتهم عدوك تهم وياك، كون صادق ويا نفسك حتى تكون صادق ويا الله والناس. لا تتهم عدوك اتهم وياك، واضح واضح يا عراق أهلك سبب بلواك، لا ذنب السطى ولا بالحرام الباق، هلك سارة وقعيدة وصوفرة والأعداء. لا تتهم عدوك اتهم الوياك، والله يا عراق أهلك سبب بلواك، لا ذنب السطى ولا بالحرام الباق، هلك صار وقعيدة وصوفرة ولعداك، هلك ما غيرهم. لا تتهم المخلوق بترة ويسرتك واندارة وليمناك، وذنبك
أنت مذنب صحيح، أثاري الطيبة الزايدة ضد راعيها، ذنبك كيد غش ما بيك من ربي، بس عرابيد وحياية وذيبتا لرباك، عد من تشتكيك ونهلك الخانوك، دخلهم دثرش الفايدة بشكواك، ولا قرص الضمير تفزز الوجدان وتحطك قبال اللي يفتهم معناك، ولا واحد فزع من صحت حيهم نار، ولا من حشمت نادوك عد عيناك، صاحوا بيك فرهود بعلات الصوت وباعوك برخص يل ما بلد يسواك، مشوا ترسوا ثنايا الأرض والبلدان وسلوا عنك وضاعوا بين هذا وذاك، وبعدهم بالطمع وياك جيب بجيب وانت بيك سول الصيح هاك بهاك. ردي ما عرف قدرك وطيب البيك، ردي ما عرف قدرك وطيب البيك، وبدل هو الغربة بعذب طيب هواك، حتى الشرب مايك وارتوى وارتاح، نسى يجيب العطش وعلى الرمل بداك، شريت اهلك بروحك، قل لي شو وقت فارق، قل لي شو وقت، وقت عز الروح وملح بالماء ذابت يا وسف شرواك، صرت لهم سفينه شو وقت، وبعظم ريح وروج وطوك الظهر من عاكس الدنيا، البرد البرد من جاسهم غطيتهم بالعين، شو من جاسك برد سلبه وحتى غطاك، البرد من جاسهم غطيتهم بالعين، ومن جاسك برد سلبه وحتى غطاك، من طبهم مرض داورت منهم ليك، من صابك سقم ضيعوا حتى دواك، من طبهم مرض داورت منهم ليك، من صابك سقم ضيعوا حتى دواك، سلوتهم صرت من شحة الخلان وتصيح عضاي ذولا وهذا تال عضاك، ذبتهم الغربة وليك ردوا ليك، وعليهم منغفة وحجيت ليل اشتاك، هويتك درتك حضارتك آثارك، كل بلد هويته آثاره حضارته، هويتك درتك باعوها على الفحام، ولا واحد عرفهم بالغرب لولاك، باعوا عزتك بولاية العمسام، وانت لا متاع ولا جواز وياك، تدوهن بيك بس الرافقك بالضيج، وضاق السقم والهم والهضم وياك، ذاب عليك ذاب عليك شمعة عاشر النيران، حسن حظة وسعادة لو حظة برضاك، يا در الفلا تنعطل يا هجان، يدري لضيعك يحلم بعد يلقاك، وطن كانت عيونك تهل فرحة عيد، بتشاك الردي دمعة هضم بتشاك، صوتك ضاع ذاك وصيتك المهيوب، يا من كانت الدنيا تهتز لطرواك، صوتك ضاع ذاك وصيتك المهيوب، يا من كانت الدنيا تهتز لطرواك، قبل حيلك صبي وننخاك وقت الزوم، ونلوذ من الردى واهل الردى بحماك، ألف وصفة وندامة اليوم صحة العون، خانك حيلك وتتعثر ممشاك، ظل بمكابرك لا تنخى هذا وذاك، شدة وتنقضى ونصيح يا حياك، قبل صوت اللي يحشم للفزع هديت حروبك القومية كلها، قبل صوت اللي يحشم للفزع هديت، وصرت جدام أخوتك واللي يرف الواك، وي ماشي لتشفك للعدل بالسيف، بين عداك خيك وحدك خلاك،
العرب كانوا اخوتك خبر كانوا ومات. العرب كانوا اخوتك خبر كانوا ومات. اليوم عداك صاروا وعيدهم فرقاك، وحق مايك وطينك وحق طيب رباك، لا راحت عمر عندنا وابد ما نرهم بلياك، لا راحت عمر عندنا وابد ما نرهم بلياك. ناتي الى النصيحه في ادب الرميثة، اقل لك يا جامعه الحسن عيناش فن كوكز وديل بعسكر يدناش، الى اهل الجفوش احنا بطرف جيناش، خلي يمن قلبك يا رعيعه، اخذ طبع الجلاده ولا تعظبهام، وشابر فوق حيلك للي يكرهونك، توطن للمنايه من تجيك قبال، حاذر خافرك تبين بلونك، وجد كون شانك تجسب العفرين، وتخير صدر على لا يخيرونك، ظلها بريح ناحر ضد مهب الريح، وخل صدقان عدوانك يهابونك، ها بالك تدامن عشرة الوهواس، ترى شتالي لك من يطب لظنونك، لا تلزم رشيش ولا تصيد رخيص، لا تهتز لورادة ويوازونك، لا تحشي العزيزة بلوقة الديوان، هم تخسر الغالي وما يسمعونك، إلى ما تنشد بالك تبين راية، تريض بالسوالف من ينشدونك، بالك لا تفارج صحبة المعروف ولا تعاشر نذل بالموز ما يخونك، خل ضحشك مثل طبع السبع مهيوب، تحفظ لا يغرك واحس سنونك، اقتل وحشتك بمداور الحسبات، واروض ماك سكت بعبرة عيونك، تجاسر للتشوفه يريد يرهى عليك، توازن للشماته بنصبة متونك، شش عينك بعين القابحك بالروح، وشد حيل المناحر للي يلاجونك، إلى نشدوك توصف للحديث فنون، بدروس اللفظ راويهم فنونك، خل سرك خفي، خل سرك خفي، وعلى الصواب ارتاش، واكظم غيظ الرادة ويغيظونك، سل سيف الرهاوة بخطة الميدان، ولا ترضى بجبيلك كون ما دونك، ضم سر الخلق صدقاني وعدوان، وظل ما مول للسر من يورجونك، ابعد عن يمينك صادق كذاب، حش واقع ايمانك من يشهدونك، راددهم بخاطر شلة جويريد، راددهم بخاطر شلة جويريد، وخيب ظنون عدوان اللي يشيدونك، خيط كل حلق يوشيلك على الناس، وخذ طبع الجبل على لا يهزونك، ترى مو كل من جنى الشارب صبح رجال، ولا كل التحشمه قال لك عونك، ولا كل من تحط ايدك عليه مضمون، ولا كل التطعم يصون ماعونك، ولا كل من توده يواددك بالروح، هواية العدها شحة بكلمة شلونك، خل جودك ديون برقبة أهل الجود، ترى مو كل البشر توفي لك ديونك. اسمحوا لي، هي طرشة وحدة ويا الفرات الأوسط، خل نعتبرها عمرة الحسين وأبا عبد الله. نقع جفن البيابة وهدم شال العين، نقع جفن البيابة وهدم شال العين، من طار الطفوف وزحمة المصرع، من عظم المصيبة ولوجة النسوان، من حر الشبود وشحة المرضع، من شدة الصدمة ومن سعير النار، يذكرون الحجر من هولها يفزع، شفت قلب السوابح عطف بين بيه، المهر مذهول يم جسم الولي يركع،
شمعنا ما أخذت عبرة بني سفيان ولا عدها قلب للواقع يخشع؟ أمية عدت بطغيانها ويحسين وتريد المصطفى يوم الحشر يشفع. غواها إبليس مدت للمذل رقاب، صارت بالوعود الخالية تطمع. زلف حظها ولعب شيطانها المرجوم، نست باكر ندامة ولا عذر ينفع. نزل بيها الحتف واستقر ملك الموت، ولا يلتفت بيها العدل لليوقع. عصف بيها الرعب والموت دق وتاد، امتلت وديانها وميدانها توسع. منها تريضت واستهدت الرحمن الحر وحبيبة من مظاهر وجماعته. منها تريضت واستهدت الرحمن موت العز تريد، ولا لذل تخضع. الوجه عد الوجه والخيل عد الخيل، هن ساعات بيهن شيب يرضع. مثل برق الشتاء ويشبه رعيد الغيم، صهيل خيولها وسيوفها تلمع. وصل سيل الزبا واشتد وطيس الكون، بين رماحها وملاعب المبضع. سروج الخيل هدها ملاوح الميدان، شلت والرسن والجامها تقطع. تناخ الزلم هاشم شيبها وشبان، وزم رايت لواها اللي نصر شرع. لزم عزم العجيد الما يعيج الفوت، لزم عزم العجيد الما يعيج الفوت. صولات الصميد القمر بيها ابدع، لبس درع الجهاد وشرب رايح سين. لبس درع الجهاد وشرب رايح سين، ركب مهر النبوة وغلق المسمع. شب الحيدر كفل بالقنطرة معلوم، أرواح أرواح من أبدانها ينزع. يا خلاها الكتايب راس يردم راس، من سنين الصبا بطرادها مولع. سكن بعقول مية الخوف والطاعون، وقلب الطاغية بأخبارها تروع. نزل جبريل جنحي في فوق حسين، وملايكة السماء عيونها تدمع. فرق بين اللي طع بحثالة آل زياد وبين المن محمد يرتوى ويرضع. واحد من تجلب العفن من يفوح، وواحد عطر جنة المصب والمنبع، وواحد دنق على الذلة والخذلان، وواحد عن قرار الحيف يترفع، وواحد ظل مهانة وملعن التاريخ، وواحد للمبادئ والقيم مرجع. فرق بين التكبر واندفن طروة، وبين البثرية ونزل يتواضع. واحد بالصبر وبعامر الإيمان، شما جارت الدنيا بظلم ما يزع. وواحد بالفلس ينقاد قود رخيص، وافكار على حب الدنيا تتوزع. هنا خسرانها هنا خسرانها وهنا ربح حيصير. يو سفيان يو طاهن بالأروع، إذا حق هالذواب من تريد تفيض بدموع الخسارة. يو ربح تنقع الحليم اللي ينتظر آخر قرار الفوز لمن قائم العترة بهيبته يطلع. والسلام عليكم. يذكرون يذكرون الحياة منتهي الريح، للحشد الشعبي. يذكرون الحياة منتهي الريح، الرعيع يطيح بيها ويثبت لها بريح. يشد خلة بلاده وينتج على صحيح، هالراد العليم بين هالراد العليم بين ما يهتز بالريح. الراد العليم ما يهتز بالريح الراد العليم بين ما يهتز بالريح الراد العليم بين ما يهتز بالريح. أحسنت أبو أحمد.